la deuxième question, enlever les parenthèses et les crochets, puis calculer les expressions suivantes. On a deux règles pour enlever des parenthèses. Si les parenthèses sont précédées par un signe moins, on change les signes des termes qui sont à l'intérieur des parenthèses. On enlève les parenthèses et on supprime le signe moins qui est devant les parenthèses, puis on change les signes des termes qui sont à l'intérieur. Et si ces parenthèses sont précédées par un signe plus, on relève ce signe plus et les parenthèses sans aucun changement, c'est-à-dire en conservant les signes des termes qui sont à l'intérieur. إذا عندنا أقواس مسبوقة بإشارة ناقص فكنحيدوا هذاك الإشارة الناقص مع هذوك الأقواس، ولكن كنغيروا إشارة الحدود الموجودة داخل الأقواس. بينما إذا عندنا أقواس مسبوقة بإشارة زائد فكنحيدوا الأقواس بلا ما نديروا أي تغيير على الإشارات ديال الحدود الموجودة داخل الأقواس. هذو هما القاعدتين اللي كنطبقوهم إلا مطلوب منا الإزالة ديال الأقواس. والإزالة ديال الأقواس كتساعدنا كثير في الحساب إلا كان عندنا أعداد جذرية لها مقامات متشابهة، وكذلك إلا كان عندنا أعداد متقابلة. كاين مثال آخر اللي هو المثال F، l'expression F كيكون عندنا دي بارونتيز اي دي كروشي. وإلا عندنا أقواس ومعقوفات فالمفروض أننا نبداو بالأقواس الداخلية. Si on a des crochets, des parenthèses, on commence par les parenthèses les plus intérieures. كنحيدوا الأقواس الداخلية ومن بعد كنحيدوا لي كروشي باش ما نخطئوش في الإشارة. هذه كتقنية كتكون أسهل من إزالة الأقواس والمعقوفات في نفس الآن أو إزالة المعقوفات قبل إزالة الأقواس. نبداو بالعبارة الأولى اللي هي العبارة نكتبوها أولا. عندنا ناقص 3 على 4 زائد 3 على 2. كنلاحظوا أن هاد القوسين مسبوقين بإشارة ناقص، ولإزالة الأقواس المسبوقة بإشارة ناقص نغير إشارة الحدود الموجودة داخل القوسين. زائد 3 على ناقص 4 ناقص 1. بينما هاد القوسين فمسبوقين بإشارة زائد غادي نحيدوهم بدون أي تغيير يخص الحدود الموجودة داخل الأقواس. قوسين مسبوقين بإشارة ناقص غنحيدوا إشارة ناقص ونحيدوا هاد القوسين وننتبهوا فقط للأعداد الموجودة داخل الأقواس. اللي هو سالب كيولي موجب، واللي هو موجب كيولي سالب. moins 3 devient 3, moins 3 sur 4 il devient plus 3 sur 4 et 3 sur 2 on écrit moins 3 sur 2. بالنسبة للأقواس اللي مسبوقين بإشارة زائد فغنحيدوا هاد الأقواس ونحيدوا الإشارة ديال زائد بدون أي تغيير. يعني اللي هو سالب غيبقى سالب ناقص 1 على 2، واللي هو موجب غيبقى موجب. هنا 3 على ناقص 4 عدد سالب، إذا ممكن نكتب زائد 3 على ناقص 4 كما هي، وممكن نكتب ناقص 3 على 4. إذا غيبقى كذلك عدد سالب، يعني ما نغيروش. هنا راه عدد سالب بقى عدد سالب. ناقص 1 كذلك غادي يبقى عدد سالب اللي هو ناقص 1. ثم نحسب. إذا هنا في الحساب ديالنا ننتبهوا أنه عندنا أعداد عندها نفس المقامات وعندنا أعداد بدون مقامات، يعني عندنا أعداد نسبية. وكذلك كنلاحظوا هذه الملاحظة المهمة، هو أنه عندنا زائد 3 على 4 وناقص 3 على 4 وهما عددين متقابلين، يعني ممكن نشطبوا عليهم لأن المجموع ديال العددين المتقابلين يساوي 0. La somme de deux nombres opposés est égale à 0. Plus 3 sur 4 moins 3 sur 4 égale à 0. إذا هذه اختصرت علينا الحساب وحيدنا علينا الأعداد المتقابلة. ونحسبوا الآن 3 ناقص 1 هي 2، ونحسبوا ناقص 3 على 2 مع ناقص 1 على 2 عندهم نفس المقام الواحد اللي هو 2، ونحتفظوا بنفس الإشارة ديال الناقص ونجمعوا البسطين. 3 زائد 1 هي 4. إذا هنا بما أن العددين عندهم نفس الإشارة ناقص 3 ناقص 4 كنحتفظوا على نفس الإشارة وكنجمعوا المسافتين. moins 3 plus moins 1 égale moins 4. On garde le même signe et on additionne les deux distances à 0. Moins 4 sur 2 égale à moins 2. Donc 2 moins 2. On peut simplifier ce nombre. 4 sur 2 est égal à 2. 2 moins 2 égale à 0. Donc l'expression E égale 0. أولا حيدنا الأقواس اللي مسبوق بإشارة ناقص كنحيدوا وكنغيروا الإشارة ديال الحدود الموجودة داخله، والقوس اللي مسبوق بإشارة زائد كنحيدوا بدون أي تغيير. السالب كيبقى سالب والموجب كيبقى موجب. نفس القاعدة نحاولوا نطبقوها على الإكسبرسيون F ولكن عبر مراحل أو مرحلتين بالضبط. Pour l'expression F غنكتبوا أولا l'expression F. عندنا هنا 5 sur 6 plus moins 2 sur 7 entre parenthèses moins crochet 2 sur moins 7 moins parenthèse 1 moins 5 sur 6. إلا طلبوا منا نحسبوا هذه العملية دون إزالة الأقواس، يعني مع احترام الأسبقية. إلا طلبوا منا أننا نحسبوا هذه العملية باحترام الأسبقية فالأسبقية للأقواس. غنبداو بهذه العملية اللي هي داخل الأقواس، وهذه العملية اللي داخل الأقواس الداخلية، ومن بعد نجزو العملية اللي داخل الأقوفات
ومن بعد نحسبوا باقي العمليات. إذا هنايا ملي كيكون عندنا أقواس ومعقوفات فكنبداو بالعمليات داخل الأقواس. هذا إلا بغينا نحسبوا مع احترام الأسبقية، ولكن اللي مطلوب منا هنايا هو إزالة الأقواس وإزالة المعقوفات، لأن الحساب غيكون أيسر بإزالتهما ومن بعد عاد نحسبوا. إذا من بعد عاد المرحلة الأخرى نحسبوا. إذا غنطبقوا نفس القواعد. الأقواس المسبوقة بإشارة زائد، هنا ما كاين حتى إشارة، إذا راه كاينة إشارة زائد. أي عدد ما قدامه حتى إشارة فهو عدد موجب. كذلك بالنسبة للقوس إذا ما كانت حتى إشارة هنا فهو مسبوق بإشارة زائد. إذا كنزيلوا الإشارة وكنزيلوا الأقواس وكنكتبوا الأعداد كما هي بإشارتها دون تغيير. 5 على 6 زائد ناقص 2 على 7. هنا عندي معقوفات وأقواس. كيف سننجز هذه العملية مع إزالة الأقواس والمعقوفات؟ غادي نحيدوا الأقواس الداخلية أولا ثم نحيدوا المعقوفات فيما بعد. إذا هنا 2 على ناقص 7 تبقى كما هي، والمعقوفة غادي تبقى كما هي، ولكن هذا القوس هذا هو اللي غادي نحيد. بما أن القوسين هنا مسبوقين بإشارة ناقص غادي نحيدهم، غنحيد الإشارة ناقص ونغير الإشارة ديال ما بداخل القوسين، وغنكتب ناقص 1 زائد 5 على 6. المرحلة الموالية واللي هي المرحلة الثانية غادي نحيد المعقوفتين، نكتب 5 على 6 زائد ناقص 2 على 7. ما غاديش نحسب هاد العددين لأنه مطلوب حتى نحيد الأقواس والمعقوفات عاد نحسب. إذا لأنه كاين علاقة بين هاد الأعداد اللي خارج المعقوفات والأعداد التي توجد داخل المعقوفات. إذا معقوفتين مسبوقتين بإشارة ناقص كتنطبق عليهم نفس القواعد أو نفس القاعدة اللي كتنطبق على الأقواس. أقواس مسبوقة بإشارة ناقص نحيد المعقوفات ونحيد إشارة ناقص ونغير الإشارة ديال الحدود الموجودة داخل المعقوفة. العدد السالب كيولي موجب. إذا هنا 2 على ناقص 7 هو عدد سالب، إذا غادي نكتب زائد 2 على 7، إذا غيولي عدد موجب. ناقص 1 هو عدد سالب غيولي زائد 1. زائد 5 على 6 هو عدد موجب، إذا غادي نكتب ناقص 5 على 6 ولا نكتب زائد ناقص 5 على 6، كلاهما صحيح. المهم أنه غادي يولي عدد سالب. من بعد مطلوب منا نحسبو. قبل ما نحسبو نشوفو واش عندنا أعداد متقابلة وواش عندنا أعداد عندها نفس المقام. 5 على 6 وناقص 5 على 6 عددين متقابلين، بما أن عندنا نفس القيمة ولكن إشارتين مختلفتين فالعددين متقابلين. كذلك هنا ناقص 2 على 7 هو عدد سالب زائد 2 على 7 اللي هو المقابل ديالو، كذلك المجموع ديالهم غيعطينا صفر. والنتيجة النهائية هنا هي 1. إذا العبارة الثانية العبارة F ستساوي 1. حاول إنجاز هذا التمرين أو أعد إنجاز هذا التمرين واحصل على 0 في العبارة E و1 في العبارة F بنفس الطريقة. نذكر بعجالة بالقاعدتين اللي طبقناها. القاعدة الأولى هي إزالة الأقواس مسبوقة بإشارة ناقص، كنحيدوا الأقواس وكنحيدوا إشارة ناقص وكنغيروا الإشارة ديال الحدود الموجودة داخل الأقواس. القاعدة الثانية هي إذا كانت الأقواس مسبوقة بإشارة زائد فكنحيدوا إشارة زائد وكنحيدوا الأقواس دون تغيير، يعني بلا ما نغيروا الإشارة ديال الحدود الموجودة داخل الأقواس. وكملاحظة إذا كان عندنا الأقواس والمعقوفات يستحسن دائما نبداو بإزالة الأقواس الداخلية يعني من بعد الأقواس الخارجية. Pour enlever les parenthèses qui sont précédées par un signe moins, on enlève ce signe et on supprime les parenthèses et on change les signes des termes qui sont à l'intérieur des parenthèses. Si les parenthèses sont précédées par un signe plus, on enlève ce signe plus et les parenthèses en conservant les signes des termes qui sont à l'intérieur des parenthèses. Si on a une expression avec des crochets et des parenthèses, on commence par l'enlèvement des parenthèses, c'est-à-dire les parenthèses les plus intérieures. نتمنى أن هذه السلسلة الخاصة بالأعداد الجذرية تكون فادتك في التعامل مع الأعداد الجذرية. حاول ما أمكن تنجز هذه التمارين أو تمارين مشابهة لهذه التمارين باش تزيد تمكن، لأنه بالتطبيق غادي تتمكن أكثر مما قلناه سواء في هذا الفيديو أو الفيديوهات السابقة المتعلقة بهذا الدرس. وموعدنا في درس آخر أو مع سلسلة أخرى لقصد التصحيح، ومتمنيتي لكم التوفيق وخليتكم على خير. تحياتي الشباب والشابات، نتمنى لكم النجاح.